اللهم أمطرني برزق من عندك لا حد له، وفرج من عندك لا مد له، وخير من عندك لا عدد له. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم اجعل رزقي لا ينقص ولا ينفد، وارزقني من حيث لا أحتسب، وزدني من فضلك ورحمتك، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم يا واسع الفضل، يا من بيده خزائن السماوات والأرض، ارزقني رزقا طيبا مباركا فيه، واجعل لي من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، وأتمم علي نعمتك، واجعلني من عبادك الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم إني أعيذك قلبي من وحشة الدنيا وكدرها، ومن حر جهنم وجمرها. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال، ولو طال بنا الحال، واجعل حياتنا مليئة بالبركة والرضا. اللهم اجعلني من الذين تابوا إليك فقبلتهم، وسألوك فأعطيتهم، وشكوا إليك همومهم ففرجتها عليهم. اللهم فرحة تبكي العيون، وتزيل الهموم، وتمحي ما مضى من الغيوم. يا ربي أناجيك بقلب أيوب، ولست ببالغ ضره، وبدمعة يعقوب، ولست ببالغ صبره. اللهم رحني بعد التعب، وأسعدني بعد الحزن، وكافئني بعد الصبر.